ايا هاني جيت comme prévu. قلت لكم اللي فما شكون مازال كي خرج من الحبس، et bien sûr هاو ال plateau télé عيطولو يا اخي مشي يسب مريم دبيغ. Franchement تعبتوني en général، mais هو encore pire. تو انت مازلت كي خارج من الحبس وحالتك حليله والناس تتمنيك عليك، على القليلة اعمل حتى قدر لروحك وهمه ونقص من المشاكل. طبس راسك في القاع في الخرا، حطه هو déjà في الخرا، كمل رجع راسك في الخرا، وماذا بيك ما تعملش حس في الشارع باش العباد الكل ما تسبكش وما يتلهي بيك حتى حد، خاطرك tu as dépassé toutes tes limites. معناتها tu sors de prison direct مريم دباغ قالت عليا، وعلى الاقل au moins تطلب السماح، وما نعرفش نطلب منك السماح شنو. والله ضحكتني. علاش؟ على شنو انا باش نجي en tant que مريم دباغ نطلب سماح من واحد كيفك انت؟ انت اولا عبد ياسر مسخ في الدنيا هذه وياسر ما تحترم حتى حد، و déjà حتى حد ما عاد باش يقدرك وحتى حد ما هو يقدر فيك. Juste انت نافخ روحك وحدك، هو فهم شيء. La preuve هاك ماشي داخل خارج جاي مسكين كي الفار. Donc نحب نقول لك حاجة ونوضحها بيني وبينك. انا l'avocat متاعي انت طلبته وقلت له تحب وهو يتلهي بيك في القضايا متاعك، قال لك nein، jamais، مضمض بال brosse à dents اذا كان انا ندافع عليك. علاش؟ على خاطر انا اختي مريم دبيغ وانا ندافع على مريم دبيغ وانتي شاكي بها. Donc l'avocat متاعي ما يجيش يخدم مع واحد كيفك ويخدم معك حتى كي تخلص، حتى كان تخلصوا ما عنده ما ينربح منك، خاطرك شيكاتك الكلهم sans solde، صفر، فارغين بدون رصيد. Donc à moins que باش تقلب عبد اخر في برشا فلوس ووقتها تخلص بهم l'avocat، يمكن وقتها نفهمك، خاطر هذوما فازيت اللي انت ديما تعملهم وتعمل برشا فازيت خايبين. نحبش نزيد نخرجهم لك، نخاف. كيما قلت انت سبيت لك امك المرة الاخرى، ما نحبش نعاود نسب لك امك، مسكينه لا تمرض امك. نهار كامل تجبد لنا في امك فمش ما تنظف الصورة نتاعك، وانت اخمج عبد في تونس. كنت تحكي على امك، ان جيت انت عبد déjà راك امك انت وحدك وحدك تقدر فيها وتناقص بالمشاكل، تقولش المراة تجي سقطه قلبيه، اللطف، ربي يطول في عمرها، ما عندي حتى مشكلة معاها. اما انت اللي تمرض في امك وانت اللي تسب في امك وحدك وحدك، وانت تجيب فيه هذا الكل لامك حتى حد. وهاني نبه عليك، كان في بالك تخوف فيا ومش ال plateau télé تقول انا ما نحبش ندخل النساء للحبس وما نحبش نعمل وما نتمنى الحبس لحتى حد. انت تتمنى الحبس لنساء، اللي عملته في les ex نتاعك واللي تعمل فيهم بالتحيل نتاعك بحكاياتك وبالدوسياتك و les vocaux نتاعك وهمك الازرق والخماج نتاعك. تبارك الله عليك، عملت برشا في نساء وتدخل وتخرج الحبس ما يقلقكش. Sauf que انت القانون ça y est contre ك، ما عادش عندك حتى ورقة خضراء تخدم في البلاد، حتى كتف ما يخدم في البلاد، والكتف اللي يخدم معاك يتسمى متحيل كيفك، ونسمع به يجرب واحد منهم يعمل حاجة كيف كيف نحطهم في الليستة مع الاخرين. Donc رد بالك تعاود تجبد لي اسمي في plateau télé، خاطر انا اسمك ما نجبدوش، خاطر نحشم حتى باش نجبدو يجيب لي الردين. وثاني حاجه، لم les avocats نتاعك الكل كانك عبد وبرا كمل اشكي بيا، خاطر انا مانيش نعمل اسقاط دعوه. وانت وننصحك نصيحه، ابعدني بعيد بعيد بعد السماع على الارض، خاطر انا مرة هذه كانت باش تبربشني برشا باش ترسيلك في برشا مشاكل. علاش؟ خاطرك وقت اللي انت كنت في سويسرا تفشخ في النوم، الولاية الكل اللي تدعي بيك يبعثوا في les voice وفي التصاور وفي les vidéos والسهاري متاعك ال nocturnes الكل بال preuve، وطاحوا عندي جين شكون؟ جماعتي. Donc شد قدرك وبرا تلهي في امورك وفي بروجراماتك تاع télé الفاشلين واللي نهار تصحلهم بعد راسيلك خارج، خير لك. وانا انسان يخرجني من مخك. وهاي بوسه ظهر متوحش البوس مادام خارج من سويسرا تاع اخر ولاية تعطيها لك، خاطر كنتي واحد فاسد كيفك ما عادش يرضى بيك حتى حد. Sur ce برا ربي معاك وطبس راسك في الخرا خير لك.